أجمل ما قيل عن الصحة: الصحة تاج فوق رأس الأصحاء، لا يراها إلا المرضى. نعمتان مجهولتان، الصحة والأمان. الإمام علي بن أبي طالب قال: أعطيني الصحة وخذ ثروتي. من يملك الصحة يملك كل شيء، ومن فقدها فقد كل شيء. ليست الصحة كل شيء، ولكن بدونها فلا شيء. صباح الخير عليكم، سلام الله عليكم خياتي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. وهاد la vidéo تلقاكم وانتم مهنيين وبصحتكم. ركزوا لي بزاف على الصحة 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 الصحة، ان شاء الله يا ربي اللي يعطيها لكم ويشفي كل مريض ان شاء الله يا ربي. هاد la vidéo تلقاكم ان شاء الله في احسن حال واحوال ان شاء الله. اسمحوا لي يا البنات على هاد الغيبة، ولكن عندي عذر كبير بزاف راح نقول لكم على العذر نتاعي، و en même temps راح نقاسم معكم هاد التجربة، تجربه ايجابية ان شاء الله يا ربي، راح تكون ان شاء الله تجربه ايجابية. Surtout كيما قال لك لي الناس اللي عندهم سمنه او لا عندهم امراض مزمنة اللي ناتجة عن السمنة، فهذه ان شاء الله la vidéo ليكم ان شاء الله، وراح تفرحكم ان شاء الله كاملين. بزاف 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 اللي يشتكيو بالامراض واللي يشتكيو تانيك، يقول لك زعما شغل السكر، diabète، القلب، الكوليسترول، la tension et tout، بصح ما على بالهمش، ما كاش حل، جو غير يزيدوا لهم في les doses، يزيدوا لهم في les doses، وما عارفينش شنو هو الحل، كيفاش نديروا باش نتعالجوا. Alors اليوم ان شاء الله هاد la vidéo ليكم راح تفرحكم ان شاء الله، راح تكون ايجابية ان شاء الله. La vidéo راح نشوفوا كلش بطريقة ايجابية. Bon، راح نقسمها معكم اليوم تجربتي، ونشوفوا toujours الحوايج بنقطة ايجابية، حتى ولو كنتي مريضه شوفيها بطريقة ايجابية. التجربة نتاعي البنات حبيت نقسمها معكم. انا كنت نعاني في بعد الولادة تاعي، كي ولدت ولادي في 2013 هكا 2014، عانيت بسمنه، يعني في عام واحد زدت حتى 30 40 كيلو، t'imaginez على الوزن نتاعي. وصراو لي شغل خلل في الهرمونات، ما على باليش exactement شا هو، mais خلل في هرموناتي، زدت بزاف. شغل انا وليت ناكل يعني كيما كنت بكري ناكل، كيما وليت دروك ناكل، يعني ما كاش y a pas une différence. Mais انايا حبيت كيما نقولوا حنايا ما فهمتش علاش، de toute façon علاش زاد الوزن تاعي هكاك. ومن بعد رحت للطبيب et tout، درت les analyses، درت هكا كيما نقولوا حنا تحليل et tout، وشافوا بلي عندي زيادة في الهرمونات، ما على باليش واش من الهرمونات. المهم شربت واحد الدواء pour certain temps، ومن بعد حبسته، ومن بعد كيما قال لك عاود كيما قال لك الوزن تاعي ما حبسش، يعني بقى يزيد. يعني المهم انا زدت في عام واحد هذوك 30 40 كيلو، ما قدرتش من بعد نعاود نحبطهم. حاولت فوت عند nutritionniste مختص التغذيه، عند kinésiologue المختص تاع الرياضة تاع هاد الصوالح، ولكن للاسف الشديد يعني ما قدرتش ننزل. كي ننزل هذوك الكيلو 3 كيلو 4 كيلو، بعد نعاود نزيدهم. للاسف الشديد مهما تقدري مهما تحاولي انك تنقصي، ما تقدريش تنقصي يعني بزاف، يعني تصبري شهر شهرين 3 شهور، ومن بعد تعاودي تلونسي، يعني تعاودي ترجعي كيما نقولوا حنا ترجعي تاكلي normal ولا تغشي de temps en temps، خلاص تعاود الميزان تاعك يطلع. وللاسف الشديد تانيك في 2020 à peu près هكذاك حكمني diabète، والحمد لله يعني كنت مع الاول قدرت نكونتروليه juste ب les médications. من بعد بداو les complications تاع ال diabète، من بعد جا هذاك الكوفيد وبداو les complications تاع الكوفيد. جاني هذاك الكوفيد long، كنت نعاني، عاود جاني مرض القلب. بعد ما كنت نعاني حتى بعد ما او لا قبل ما كنت نعاني بحتى مرض، وليت في 2020، من 2020 وليت نشوف باللي الامراض راهي شغل حاجة تحل على حاجة البيبان. يعني كانت الهرمونات حلت الباب على السمنه، وبعد السمنة حلت باب عريض لل diabète، وال diabète يعني فتح الابواب كاملين نتاع الامراض كاملين وقال لهم bienvenue. Alors اليوم ما جيتش باش نشتكي لكم، الحمد لله يعني جوزت مراحل شوية صعيبة في حياتي، mais مانيش حان باش نشكي لكم ونوصل لكم طاقة سلبية، لا لا، العكس من ذلك. راح نقاسم معكم تجربتي، كيفاش درت باش تخطيت كامل هاد الامراض، كيفاش درت باش بريزيتهم. كيما على بالكم بلي حنا العرب ولا حنا في الدول تاعنا بزاف نعانيو من هاد الامراض المزمنه، هاد الامراض العصر كيما نقول لهم، diabète وغير ذلك، القلب ولا السمنه، parce que tout simplement ولا automatiquement الامراض هادو. ناتجين عن سوء التغذيه، يعني ما حناش نتغداو bien، ما حناش ناكلو bien، ما حناش ناكلو صحي، ما حناش و en même temps تاني الزعاف، امراض العصر، يعني الزعاف، المشاكل، الضغط، كلش، يعني ما حناش فرحانين في حياتنا الحمد لله. يعني هادو كاع يشكلوا بشوي بشوي يبداو يتشكلوا الامراض. C'est pour ça و beaucoup plus la dépression و la pression اللي تسقط على الانسان، يعني من الدنيا هذه، يعني ما هي حتى حاجة ما تقدر تفرحنا. Alors اليوم ان شاء الله هاد la vidéo لا غير ليكم. واحد النهار رحت هكا للطبيبه نتاعي، قالت لي pourquoi pas، يعني parce que شغل درت des complications، شغل ولاو يزيدوني les doses، يزيدوا يزيدوا يزيدوا، ومن بعد ما كاش نتيجه. قالت لي pourquoi pas ديري عملية واسمهم les chirurgies bariatriques، علاش ما ديريش une chirurgie bariatrique؟ قلت لها واش معناتها؟ انا على بالي بلي عمليات السمنة او لا عمليات التكميم وعمليات السمنة en général، mais ما نعرفش عندهم. قلت لها non، c'est déconseillé. الطبيبة نتاعي interniste، يعني اللي تسويفي لي الامراض الداخليه، كيما نقول امراض السكر وال diabète et tout والقلب et tout. قالت لي non، قالت لي شكون اللي قال لك باللي déconseillé او لا غير منصوح به؟ قالت لي بالعكس، منصوح بها وبكثره. جيت انا قلت لها كيفاش؟ اعطيني فكره، parce que ما عندي حتى فكره. قلت لها كيفاش ندير هكا ونفتح كرشي ولا ينحيو لي une partie من l'estomac ولا كيفاش؟ بدات تشرح لي، قالت لي شوفي، قالت لي عطاتني des documents et tout. قالت لي باللي هاد يعني قالت لي طلعي على هاد المعلومات، خذي، قالت لي تفرجي des vidéos، تفرجي des هكا تسمعي، قالت لي تسقسي عليها، سقسي بالك الناس اللي داروها، قالت لي تعرفي على الناس داروها، دخلي dans les groupes اللي دايرينها، قالت لي وتعرفي عليها اكثر، قالت لي parce que c'est conseillé، c'est pas déconseillé. انا j'étais choquée داك النهار، خرجت عندي ما بكيت، ما نكذبش عليكم، parce que كانت بالنسبة ليا كيفاش؟ est-ce que هذا هو الحل؟ وعطاتني كشغل حل وماشي حل، عطاتني كشغل choix وما عطاتنيش le choix، شغل لقيت روحي بين نارين. قالت لي parce que تقعدي غير كيما هكا، بعد الشر dans un an ولا 2 ans، قالت لي بعد الشر تقدري ديري une grande complication، اللي هي بعد الشر قلبك يتبوشا، ولا بعد الشر ينحيو لك رجليك، ولا parce que بداو les complications تاع ال diabète، يعني incroyable، بعيد الشر. Alors انا قلت il faut arrêter tout ça، يعني ندير حاجة حل العمري وين خلاص. يعني قعدت ندير ريجيم، نتمشى، ندير sport، والو. يعني داروني في la liste d'attente هنا في كندا، بلا liste d'attente. حاولت اني ندير العملية في الجزائر، حاولت اني نديرها في تونس ولا في تركيا، ولكن للاسف شديد ما قدرتش نديرها. Parce que علاش؟ هنا في كندا قالوا لك ما نقدروش نديروا لك un suivi autant que ديريها à l'extérieur de Canada. Donc c'était قلت نقعد نصبر عامين معليش، والمهم كما قال لك تكون فيها نتيجة مليحة ان شاء الله. والحمد لله، الحمد لله يا البنات، ما شاء الله درت العملية وفاتت بخير الحمد لله يا ربي. مازلني يعني كيما قال لك في ال période difficile، يعني عادة ça fait pas bien longtemps، ça fait juste 3 semaines ملي درتها، والحمد لله هي جازت بخير. درتها le 2 décembre، oui. الحمد لله راني pour l'instant راني نقدر نوقف شويه، نخمل شوية الدار كيما راكم تشوفوا petit à petit. راني نصور معكم حتى الخطوات اللي راني ندير فيهم petit à petit. ما نقدرش نروح نتكسل، ما نقدرش نروح نجمع، ما نقدرش ناكل، نحبس. المهم الا كان البنات حبيتوا نقاسم معكم تجربتي كيوميات، ولا واش ناكل، واش نحضر في ذاك النهار، كيفاش ناكل dans la journée، كيفاش تجربتي مع هذا الشيء، ديروني كفأر تجارب انايا، راح نجربها. وكذلك بزاف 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 تكلمت مع بنات بزاف تانيك دايرينها، والحمد لله كامل شكروها لي. يمكن فيها بعض les petites سلبيات ولا بعض السلبيات اللي صغيرة ما تقدرش كيما نقولوا، mais تشوفي الايجابيات تاعها الحمد لله ما شاء الله. C'est نعمه، الحمد لله على هذه النعمة اللي راح نفقد بها بزاف الوزن، ثاني راح نفقد او لا نخسر هذوك الامراض كامل، نرميهم، نجتيهم، الامراض اللي اكتسبتهم مؤخرا. الحمد لله راح نعاود نكتسب صحتي ان شاء الله من دار وجديد، petit à petit نتعلم ناكل بالنظام، نتعلم ناكل des petites quantités، نتعلم ناكل كما قال لك بالاوقات، بالحاجة الصحية نتعلموا، parce que شغل حنا ما نكذبوش على بعضنا، يعني ما نعرفوش ناكلو، ما نعرفوش ناكلو. حبينا ولا كرهنا ناكلو بزاف الحلاوات. هاو رمضان جا ناكلو الحلاوات نخلطو، هاو العيد جا ما نحبسوش، هاو ديك، mais des fois يليق لنا حاجة باش تحبسنا. حتى ولو كان كيما قلت لكم جربت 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 الريجيمات، mais كي ننقص كاع ننقص غرامات، خطرات والله غير تغيظني عمري، نلقى روحي. شهرين ولا 3 شهور ما غشيتش وناكل كيما قال لك، كيما يقول لي طبيب ولا كيما تقول لي nutritionniste، ولكن للاسف الشديد ما قدرتش نخس، ما قدرتش ننقص. mais في هاد الاخرى الحمد لله يا ربي تقدري تنقصي حتى نص الوزن تاعك، يعني حتى 60 70% من الوزن تاعك. الحمد لله يا ربي راني في اول تجربه والحمد لله راني راضية بها وراضيه بالشيء اللي كاتبه ربي سبحانه، والحمد لله يا ربي. والله غير نحمد ربي ونشكره. من هاد التجربة تاعي راح ان شاء الله، الا كنتم نتوما من النوع اللي تعانوا من هاد الامراض ولا بعيد شر pour éviter هاد الامراض، عندكم سمنه مفرطة ولا يعني رايحين للسمنه المفرطه، يعني il faut arrêter de penser، il faut vraiment خموا في هاد النقطه، خموا في صحتكم، خموا parce que والله يا البنات غير الصحه، ما عنديش كيفاش نقول لكم. كي حسيت روحي نخسر صحتي حسيت روحي خسرت حياتي. الصحة شوفي كلش تقدري تسترجعيه، دراهم يروحوا ويسترجعوا، كلش الا الموت والصحة اللي ما تسترجعيهاش. والحمد لله يعني لقيت يعني حل باش نسترجع صحتي، وخاصة كي تكوني مازال شوية jeune، عندك وليدات، تبقي تقولي انا يعني j'ai juste 30، راني في les trentaines، يعني مازال ما لحقتش même pas 40، علاش يعني من دروك وانا مريضه؟ يعني فهمتوني، من دروك وانا مريضه. تلحقي ل 60 ans c'est pas grave، تحكمك الامراض، ولا بصح à l'âge de في الثلاثينات وتحكمك الامراض c'est plate، ولا غير c'est plate، وحتى واحد ما يرضاها لنفسه. وكما قلت لكم والله تسترجعي كلش الا الصحة ما تقدريش تسترجعيها، alors استحافظي عليها قد ما استحفظتي. هذه هي البنات. انا كما قال لك راني نحوس juste نقي شوية الدار من داك، كما قلت لكم نقدر نقي شوية نقي، ما قدرتش نروح نجمع. Le plus important c'est que les deux premières semaines ما ديريش un grand effort. انا ما رانيش ندير un grand effort، de toute façon هذه الاخت تاعي جات عاونتني، صديقه تاعي تاني داروا معايا شوية ال ménage، نقاو لي شوية شوية الدنيا. انا برك باش ما نقعدش متكسله parce que c'est pas bien pour les jambes تاعك، ما بعدش باش ما تاترابيش des caillots، باش ما ديريش des caillots. تاني ما تقعديش غير مكسله، تعاندي في روحك تقعدي غير مكسله. بالعكس كل واحد ما يتحرك اكثر يلقى صحة اكثر. فكما قلت لكم ندير اللي نقدر عليه، راني نتمشى في الدار، راني نغاماسي شوية اللي قدرت عليه، وكيما نحس روحي بلي فشلت ولا عييت نروح نتكسل والحمد لله. وإلا كنتم حبيباتي مهتمين بهاد les sujets بهاد، انا de toute façon راح même نكونتيني معاكم، ندير معاكم وصفات عادية ماشي تاع اللي نسويفيهم ليا انا، ولا ندير معاكم تانيك وصفات صحية اللي يقدروا ينفعوكم، يعني même الى ما كاش تكميم ولا ما كاش عملية سمنه ولا ال bariatrique، mais راح نعطيكم وصفات تاني كيما العاده، و même temps راح نقسم معاكم يومياتي وروتيناتي اليومية كمكممه. انا ماشي تكميم، فهو bypass Roux-en-Y، mais يعني presque كيف كيف، يعني كامل عمليات السمنة كيف كيف. فاذا كنتم انتم مهتمين بهذا الموضوع ولا كنتم مهتمين بهاد التجربه، انا حنقسم معكم ان شاء الله تجربتي الخاصه، يعني انا كتجربة خاصة سواء سلبيات وايجابيات حنقاسمها معكم. De toute façon كاين بزاف البنات اللي حبوا يعرفوا est-ce que كاين في الجزائر والمغرب ولا تونس. كاين في تونس، كاين في الجزائر، كاين في المغرب. انا واحدة من الناس كنت حنديرها عند الدكتور مخلوفي اللي جاي في وهران، في clinique تاعو في وهران. Vraiment دكتور معروف وكبير وما شاء الله، يعني كاع اللي داروها على يدو نجحت لهم والحمد لله. برك 40 مليون تاع الجزائر ماشي غالية بزاف، برك كيما قالك تقدري تبيعي حاجة تاع ذهب وتروحي ديريها الا كان كنتي صح محتاجتها ولا في حاجتها، فهي vraiment conseillée ماشي déconseillée كيما دايرين حنا في بالنا ولا ما نعرفوهاش et tout. فهذه هي البنات، حبيت برك نقاسم معكم هذه التجربه، وان شاء الله راح تشوفوا بزاف les vidéos في الايام المقبلة باذن الله. كما قال لك ما عرفتش ان شاء الله هذه شي غادي نقول لكم. المهم ان شاء الله تعجبكم la vidéo تاع نهار اليوم، ان شاء الله نكون خفيفة عليكم وان شاء الله نكون نفعتكم ولو بالقليل. الا كنتم مهتمين بهاد التجربة ما تنساوش غير تابونيو في la chaîne تاعي، كثروا لي من les j'aime باش هكذا la vidéo تاعي توصل لاكبر عدد ممكن من الناس ويستنفعوا بها الناس ان شاء الله هذه التجربة. Sinon ان شاء الله نخليكم في امان الله وحفظه، ونخليكم ان شاء الله وانتم بصحتكم وانتم بعافيتكم. حافظوا على صحتكم، حافظوا على صحتكم، حافظوا على صحتكم، الحاجة اللي ننصحكم بها parce que هي هذه هي البنات. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وان شاء الله تكونوا كامل بصحتكم وعافيتكم يا ربي، وان شاء الله يشفي كل مريض. يا ربي، ويخلينا كاع ما نعانيوش بالمرض، يعني ما نعاونيش بالسمنه، ما نعانيوش بالسكر، ما نعانيوش، parce que والله المعاناة تاعها غير شديدة بزاف وحتى واحد ما هو قادر عليها. بالنسبة لبنياتنا وخياتنا اللي راهم يشوفوا فيه، ما تنساونيش هكذا بال j'aime يكون زوين كيما نتوما، un commentaire تانيك حبيتو تانيك demander des questions ولا في les commentaires، ça fait plaisir، والله غنحاول نجاوبكم على كامل الاسئلة نتاعكم. نقول لكم مرحبا بكم في قناتي، مرحبا بكم في داري. حبيت نقاسم معكم يومياتي كمتكممه ولا مكممه واش يقولوا، ولا كم انسانه دارت une chirurgie bariatrique. نتمنى ان شاء الله تعجبكم la vidéo. وصلنا la fin تاع la vidéo، نخليكم بخير وعلى خير، والسلام الله عليكم.